عندي تحدي، انت وشوقي وامير ديزاد، ديروا موضوع عن ممتلكات الملك محمد السادس والممتلكات اللي la richesse اللي عنده في اوروبا وخاصة في فرنسا وهولندا. ان شاء الله بربي. ديروا هذا الموضوع ليلة كاملة وخلوا المغاربة يتناقشوا معكم. Les milliards de dollars اللي راهم في la banque تاع la Suisse، des milliards، une richesse قدمت وكلي قارة كاملة، la richesse تاع باباه. راك عارف خويا بلي هناك عائلة حاكمة، راهو هو لا يحتاج أنه يدي، راه يملك كل شيء. ولكن انت على بالك باللي المغرب، الشبيبه، الشباب كامل في المغرب، تعرف هذيك مدينة الخنيدق ولا فنيدق ولا خنيدق، واحد النهار الشبيبة داروا غير تفاهموا باش يهربوا، alerte alerte في الحدود، لو كان ما كاش كاين ما بلعوهمش la barrière، الشباب كامل تاع المغرب اقسم بالله هذيك المدينة يروحوا للسبته ولا مدينه. هذيك المدينة هي مدينة فيها كما نقولوا شاطئ. oui. هي كانوا يروحوا nage كانوا. شوف، كي المغرب كي الجزائر. يا أمير المؤمنين، يا مالكنا، يا حبيب الملايين، يا حبيبنا، يا أمير المؤمنين، يا مالكنا، يا حبيب الملايين، يا حبيبنا، يا فخر العرب، يا فخر العرب، يا فخر العرب، يا مالكنا. هذا يعيطوا استفزاز هذا باش انا نتنرفا، ما نتنرفاش. اهدر درك انت، اهدر اهدر درك. حنا شعب بدون دستور، ما عندناش كواغط في التاريخ، هايمين، nous sommes des clandestins de l'histoire. Keltoum a été formidable dans l'organisation et on voulait lui laisser l'opportunité de dire quelques mots pour présenter ses œuvres. On voulait aussi donner la parole à notre Negafa qui, Fuck off. شو نقول لكم حاجة، زيدي تقولي لي باللي ما تسبيش تبون، انا راني مش راح نسب. نقول لكم انا ما نسبش parce que الناس طلبوا مني باللي نبقى ما نسبش، ماشي مليح نطيح حيتو. انا مانيش راح نطيح، bien sûr، احتراما لنفسي واحتراما للمبادئ تاعي واحتراما، معليش، même نتقلق نقول حاجة واحدة اخرى. بصح هذاك اللي قال لي ما تقوليلوش الكذاب وما تقولولوش رخيص، هواه تبون رخيص، كذاب، خائن. خائن الى الدماء، دم الشهداء، خائن. وانا قلت لكم المرة اللي فاتت راح ندير لكم live spécial باش نقول لكم بلي خريطة الطريق اللي راح تمشي عليها الجزائر هي خريطة اسرائيل تاع 1948، ونعطيكم بال détail ونجيب لكم الاسماوات، الناس اللي مبدلين اسماواتها ومنهم بوتفليقه. اليوم ما نقدرش نهضر على هذه parce que خصوني بعض التفاصيل باش كي نهضر لكم تابعوا معايا بالمنطق، تخدم مخك، تقول يا الناس من 1949 اللي زادوا في الجزائر واليهود كانوا في الجزائر حتى ل 62، كاين الناس ما خرجوش، et cetera et cetera.